يمسجن تسفازجي سلام طعنا هبلي زخبركم تملكتنا نزعل الزحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزا قريبا لخون مكتتالكم عديم فلمان زيناتات بيزنس سبونسرز جبرنا علم لخاو بانك بساي ملكتو دما تخطاتينا خنملس قدوس ورح رمضان بصوم من صلوتن زيادة أمنتنا نصنعلون مسفت أرينا نراقبلون نمسكنلون ورحي كبكي من قران عرسنا نصاغرنا نزبدلنايو عافيلنا صومنا صلوتنا أطناخيرنا بموعل مزمد حوس درا بجمعان فقر نفطرلو وان زلون زيبلونا حجزه مدغافن متحلين زرئلو ورح رمضان علم لخاو بانك بسا انكو عن صوم رمضان بسلامه بصحكم نابله مغلص مكبارن حليتن بزخونو النجاش السيمون امنات اسلمنا بزو مسرت قدم كبل زبوز نبره كاولد نص زخونه گلگالوت حزي عرسو خيلون استفلينا يبعلو مشكوتن بمدلاو گلگالوت ما مجمار يبسر امنتكم اخبركم قطب حساب النجاش متقام استفلالي گلگالوت مركب نا بانك بسا مصو رمضان كريم علم لخاو بانك بسا محاز عبيتهم نسبونسرنا علم لخاو بانك بسا ازينا نمسكن اب لمعات درهو زلو صقاتات بمنصار بتخرت كسرحلو كم زلو يونيفرسيتي مقله غليصوم كوليج حكمنا انسات يونيفرسيتي مقله مس مداركتا اكلات اب لمعات درهو ادهيبو زته ساليطو تادل حغوس نت زته تخطاتيلو زسعب صبصاب اوادي دلو كوليج حكمنا انسات يونيفرسيتي مقله اب لمعات درهون سنه هوتاو دحنتنا ديبو مس تفلالي مداركتا اكلات زته ساليطو اكاب محبر قنابرتن 4 درهو تግራይ ዶክተር ታደለ حغوس تግራይ አታቶ ካብዘላ ኩለ መዳያው ውድቀት ንختلعل لمعات درهو وسان كم زخونه دحر مقداص زي نمعوات دما اب سنه هوتاو دحنت كسرح خم زغبا ابريهم حزوزي كاوساتفو ناي استفلاليو انجيو اكلات ونلو زيوم درهو خم حدا مواصي دحر خوينات تግራይ كاب نحنا عبالات يخونو كاب خلوت معبيتي نعدقو ناب قصر تግራይ يكفافلو يوم سوفت مصنعت خمز رخمو لعل 50 مئتاوي نقصر زخدا درهو يموت الله زي خا باي سيكوريتي كافت مسرته سلازي تحلو ايو اب لمعات درهو زلو بدهوتاتن صقاتاتن بمنصار مربحت درهو فلطتهم كعبي كنسرحنا زبولو دين كوليج حكمنا انسات يونيفرسيتي مقله دكتور ابراهام سرات اززتن عوده مصنعتن لمعات درهو مسفح حجاز يلوم اب لمعات درهو اب سبيشال بتليفتن عبيت ختماتات هذا انا يوم كفتاتات لونا درهو بتلي مستعنات تحيزو مالتي سز قديمك ما طلع حكمنا لا كتبات قرم صح قديمك كغبور زغبوم عبيت خفتات سللن ببنا ساتهم كم يقرنا لما حشو سلازي تو عمر راح درهو لنطف تواساي زقاطمو كسرا وي وصاي حكمنا انا كتبات وصاي هم يقر كخقال لي خيلا بزولو ساينس يوتو نرمعتوارنا على اب تግራይ لمعات درهو قدم سلطان اخصوم زفلما عود حرشا خم زغونه زغلصو مصنعتاو صحف زقربو دكتور يوحنس تخل لمعات درهو بفطر عدل سراحن دنفع ايكونومي زلعل ربا خم زلو يزاربو حمام درهو نقنس نا درهو مفاينت نعبي كاو درهو نرهو روحتات كعا نازايد خديو بوبلنا دقانس يخونو مناسي يخونو عبيتي ارغوان يخونو كل كل اكل محبرسب زتقملو زخل عودي صراحه كون خللو تساتفت مدرخ بقدوم نقصال سرحهم كتناخر زخل عقم خمس فطرلهم زردو خوينم لمعات درهو بتخرج كسرحلو دما تلابيوم اب تግራይ اباي سكيورتي اديو بتلي درهو استسرحو مصنعتي بتمهارو يكون بافت بروجكت تحت زنور تمهارو تدار مصنعتي زترخ وصيت انتي يمثل زول اساينمنت نخلو سب بزخل ملكعو سلاز تغبره بتعم تخكلنيان صبو زخونه وركشوب يتداليو عاوز حفتو ظرف زلنا سور خب لمداو كايدا وي كم سوون توسنا امبي خاديو انا وصعدي تمكرتات ري خاديو عامو حتى عويل عدلات له
ግን በጠቃላላ ግን ታይቱ ባዮሴኩሪቲ ወይቱ ህይወታዊ ድሕንነት ዝበሃል ነገር ታዩ ኢልካ አምስራሕ ጉድለታት ኣለና እዩ ሕዞ ዝንየ ግን ቶ ጽልምት ምትልል ዝገልህልና እዩ ወርክሾፕ እዚ ሚኒስተር ምትእስሳር ቀጠናው ንግዲ ካብ 14 መጋቢት 2017 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ ኣብ ተግባር ዝውዕል ዋጋ መሸጥ ነዳዲ ዕላው ገይሩ በዚ መሰረት 1 ሊትሮ ቤንዚን 112.67 ብር 1 ሊትሮ ኬሮሲን 107.93 ብር 1 ሊትሮ ጻዕዳ ናፍጣ 107.93 ብር 1 ሊትሮ ቀሊል ጸሊም ናፍጣ 109.22 ብር 1 ሊትሮ ከቢድ ጸሊም ናፍጣ 106.75 ብር ከምኡውን 1 ሊትሮ ናይ አውሮፕላን ነዳዲ 113.2 ባዶ ብር ክሽየጥ ከም ዝወሰነ ሚኒስተር ምትእስሳር ቀጠናው ንግዲ ኣፍሊጦም እዚ ዕላው ኮይኑ ዘሎ ዋጋ መሸጥ ነዳዲ ካብ 14 መጋቢት 2017 ዓመተ ምህረት ሰዓት 12 ጀሚሩ ኣብ ኩለን ከተማታት ኢትዮጵያ ተግባራዊ ክኸውን ከም ዘለዎ ድማ ሚኒስተር ምትእስሳር ንግዲ ገሊጹ ከም ጸብጻብ ሸዊት ሙሉዓለም ካብ ወጻይ ኣብ መንጎ ሃገራት አውሮፓ ዝካየድ ዘሎ ቁልጡፍ ልውውጥ ንግዲ አህጉራዊ ምንቃሕ ቁጠባ ከም ዘመዝገበ ሮይተርስ ጸብጺቦም ምሕያል አህጉራዊ ንግዲ አውሮፓ በአሜሪካን ዝተነበረለን ታሪፍ ክጻወራ ከም ዘኽእለን ምልክት ምዃኑ ዝጸብጸበ ሮይተርስ ንሻውዓይ ወርሒ ምንቃሕ ዘርአየ ልውውጥ ዕዳጋ ንኢንዳስትሪታት ጀርመን ሰናይ ዕድል ከም ዝኸፈተ ይጠቅስ ዕዳጋ አውሮፓ በምህርትታት ቻይናን ካብ አሜሪካ ዝተነበረሉ ታሪፍን ተጸጊሙ ምንባሩ ዝጠቐሰ ትጸብጻብ ኣብ መንጎ አባል ሃገራት ዝተጀመረ ንግዲ አህጉራዊ ምንቃሕ ይፈጥር ምህላው ብሪሁም ኣብ መንጎ ሃገራት አውሮፓ ዝካየድ ዘሎ ልውውጥ ንግዲ ኣብ ጀርመን ተፈጢሩ ዝነበረ ፖለቲካዊ ፍሕፍሕ ኣብ ምጽባብን ቁጠባዊ ዕቤት ወሳናይ ምዃኑ ተገለጸ ኮይኑ ባንክታትን ኢንዳስትሪታትን ጀርመን ሩኡይ ለውጢ ከመዝግባ ምጅማረን ሮይተርስ ጸብጺቦ ጸብጻብ ሮይተርስ ተወኪሱ ገብረ እግዚአብሔር ኃይሉ ከም ዘዋደዱ كبرات تملكتنا نزعل الزحرنا يوم زيناتات بيزنس زيوم نيروم نمكتالكم عزينا نمسكن مس زيناتات بيزنس هافتو قور حبيركم تسانيحو حزينا بمساحتي تسفاز قعص بيكم نسكم سلام